قبل ما يبدا الفيديو تاعي جماعه، جيسبر راكم غايه ومرحبا بك في هذه لا فيديو. ننصحك خويا وربي يجازيك اللي ديرها ابوني في لاشين يوتيوب تاعي واكتيفي نوتيفيكاسيون، هكا ما تراتيش كاع لي فيديو وما تراتيش كاع لي لايف، وان شاء الله تكون معايا ونفيدك. وكيما انا راني نفيدكم نتوما قادرين تفيدوني. غير هذا الوقت هذا بالك تدير لي 10 15 ساعه باش ندير لكم فيديو، نتوما غير 10 ثواني دير جيم ابوني واكتيفي نوتيفيكاسيون. هذا مكان ربي يجازيكم اللي ديروها. ميرسي وبون فيزيوناج. السلام عليكم يا جماعه، مرحبا بكم في هذا الفيديو. جيسبر راكم غايه، انا راني غايه الحمد لله. اليوم جيت نهضر لكم على سوجي سقسيتوني بزاف عليه، وبزاف لي ترافايور اللي باغيين يجوا هنا كندا باش يخدموا ولا باش يقراو ولا باش يديروا لي باغيين باش يميغرو ديريكتومون، سقساوني على هذا السوجي. سي نورمال باسكو لا ماجوريتي تاع الناس اللي جو، لا توتاليتي تاع الناس اللي جو كندا عندهم دروا يخدموا كي كان عندهم بيرمي ترافاي. دونك افون ابري لا فيديو اللي خرجتها تاع كيفاش دير بيرمي ترافاي، تقدروا تروحوا تفرجوها. كنت كليكو في هذاك الاي هذاك اللي راه غير هنايا، ولا كليكي في لاشين تاعي وراح تفرجها. ابري اللي خرجت لكم كيفاش ديروا بيرمي ترافاي، اليوم نهضر لكم على لي سالير. غادي نهضر لكم على لي سالير موين تاع كاع الخدمات اللي كاينين، لا ماجوريتي تاع الخدمات اللي كاينين. دونك غادي نشوف في ليكرون اللي راه حدايا ونقول لكم لي سالير موين تاع لي ترافو لي ترافو بريفيري دي الجيريان. فاهم؟ اوكي راكم فاهمين غايه؟ دونك باغ اكزومبل اجون دو سيكوريتي، انفيرميي، دونتيست، شيروجيان، ميدسان، فوتوغراف، انفيرميي، الكتريسيان، بلومبيي ايتترا. لا ماجوريتي تاع الخدمات اللي يبغوهم لي الجيريان غادي يكون عندكم ايدي شحال يخلصوا في الساعه الواحده. باسكو علاش هنا في الخدمه في كندا تخلص بالساعه، كي تخدم 5 سوايع تخلص خلصه، وكي تخدم 10 سوايع تخلص خلصه، ماشي بالنهار. ماشي باغ اكزومبل تخدم النهار تخدم فيه غير 2 سوايع تخلص نهار كامل، ولا تخدم نهار تخدم فيه 18 ساعه تخلص كيما واحد خدم 5 سوايع. راك فاهم؟ سي با لا ميم شوز. هنايا في كندا لو سيستيم سي سيستيم باغ اور ولا باغ طاش. باغ طاش كيفاش؟ صافي واحد يقول لك روح نقي لي داري، كي تروح تنقيها نتايا كي تكمل قال تفاهموا على $100، كي تنقيها وتكمل يعطيك $100. حوش عليك تنقيها في 10 دقائق ولا تنقيها في نهار. كوم سا مارش. لا ماجوريتي سي سوا باغ اور سوا باغ طاش. فاهم؟ لا طاش باغ اكزومبل نعطيكم مثال واحد اخر. واحد باغي يرحل يقول لك قبل ما روح رحل لي شحال تخلص لي. انت ما تقولهاش خلصني بالساعه، قول لها انا نرحل لك كاع الدار هذه، نشوفها هكا طلع على الحساب يقول لها $200 $300 رحل لك كاع الدار. فاهم؟ مثال هذا. بون بريف، بلا ما نكثر عليكم الهضره، وما تنساوش تفرجوا الفيديو حتى لافان. نعطيكم واحد لي كونساي فريمون امبورطون بزاف بزاف بزاف، وهذوك لي كونساي ما تفهمهمش ابار لو كان تفرج كاع الفيديو. دونك انا ما نربح والو دو فاسون كونسايك تفرج كاع الفيديو من البدايه حتى التالي، وثانيك ابوني واكتيفي نوتيفيكاسيون باش ما تراطيش ني لي فيديو ني لي لايف. راني ندير واحد لي لايف فيهم بزاف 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 فايده، ونجاوب على كاع الناس اللي سقسوني في لي كيسيون في لي كومونتير تاع اللايف. دونك ابوني واكتيفي نوتيفيكاسيون. انا سا مو برون pratiquement 10-15 heures pour faire une vidéo. Ça te prend quelques minutes pour t'abonner, quelques secondes pour t'abonner, activer la notification, دير j'aime ولا partager la vidéo الا بغيت. المهم ما كثروش الهضره، بسم الله نبداو بالخدمه الاولى تاعنا واللي هي اجون سيكوريتي. لي الجيريان يموتوا على خدمه تاع اجون سيكوريتي. علاش؟ باسكو ما عندكش بزاف الخدمه، ما تعياش بزاف، ما عندكش بزاف لي دولور، ما غاديش ترفد صوالح ولا اون بليس دو سا قادر تطلق الموسيقى تاعك، قادر تريح ايتترا. على بالي تبغوا هاد الصوالح. دونك نبدا لكم الخدمه الاولى هي اجون سيكوريتي. يخلصوا اون موين دو $19 par heure. Quand tu commences, tu n'as aucune expérience, tu payes $17.50 par heure, mais quand tu as un peu d'expérience, tu as en moyenne $19 par heure. باسكو على بالك $19 par heure صاحبي راها قريب 2400 دينار، قريب 2400 دينار، 240,000 في الساعه. في ليله تخدم 12 ساعه باغ اكزومبل في لوبيتال، تخدم اجون سيكوريتي، عندك بريم دو نوي ايتترا، طلع $20 دولار في الساعه. شحال تلقى لك في ليله؟ $200. تسمى تخلص 2,600 في ليله، 2,600 وتخدم 5 ايام باغ اكزومبل. طلع حسابك اودي. شتا كيفاش صاحبي؟ سي بور سا نقول لكم تبعوني شنو نقول لكم، وتبعوا لي كونساي تاعي. باسكو ديجا نعطيكم كيفاش ديروا بيرمي ترافاي، دروك نعطيك لي سالير، عندك افون المعلومات باش تجي كندا، وعلى بالك شحال قادر تدخل شحال قادر تخرج ايتترا. هذه هي وهذا هو. دونك راكم تشوفوا بعينكم. اوكي نفوتوا الدوزيام سالير تاعنا اللي هو لو بوليسيي. البوليسي كي يبدا لو بروميي سالير اللي يديه هو $24.95 par heure. دونك اون فا دير $25 par heure. $25 par heure على بالك شحال راه يدور في 300,000 بدراهمنا. 300,000 في الساعه، 300,000 300,000 في الساعه. الليله تاع 10 سوايع يخلص فيها 3 ملايين. فاهم؟ ولا بوليس عندهم الخدمه وكاين طيحه ايتترا، وما كاينش بزاف لي بوليسي. دونك 300,000 في الليله، ان تري بون ترافاي، تو دي زافونتاج سوسيو، ينقصوا لك عند الدونتيست، ينقصوا لك منا، ينقصوا لك من هيه.
ضرب حسابك. دونك نفوتوا الخدمه تاعنا لا بروشين اللي هي انفيرمي. جي يو بوكو دانفيرمي هضروا معايا في لي كومونتير شحال من فرملي سقساني منا كيفاش منا شحال خلصه. لو سالير دو باز دان انفيرمي المينيموم هو 24 دولار دو لور اي لو سالير ماكسيموم هو 55 دولار في الساعه 55 دولار دو لور ماكسيموم. دونك نو اون فا جوست دير 30 دولار اون فا جوست دير 30 دولار ما نروحوش 55 نروحو غير 30 دولار. 30 دولار شحال راهي في الساعه؟ 30 دولار راها 390,000 في الساعه 390,000 في الساعه فاهم 390,000 في الساعه بدراهمنا بدراهم الدينار. دونك انت في نهار راك تدخل 10 سوايع قد تخدم 10 سوايع حتى كاين الخدمه عندي زافيرمي باسكو ما كانش قلال هنا دوموندي راك تدخل ابوبري 4 مليون في نهار 4 مليون 4 مليون في نهار صافي قادر تدخلها في جيبك. هذه ماشي شهريه 4 مليون تقلع منها الضو وتقلع منها هذه غير نهار. تسمى انت اللي تلايمه في لاجيري في شهر وتقلع منه الضو وتقلع منه الماكله وتقلع منه الدين وتقلع منه لي كوش اللي عندك ولا تقلع منه القهوه الحليب السكر منه من هي وخرجت منه من هي شي قالك منها. هذه 4 مليون قادر ديرها في ليله واحده كي تكون انفيرمي 4 مليون 4 مليون في ليله واحده. اوكي هذه غير باش تتبع معاها كتبع. هذا كاين بزاف لي زانفيرمي غادي ندير لكم فيديو سبيسيال قولوا لي راكم داكور باش ندير لكم فيديو سبيسيال باش نفهمكم كيفاش ديروا قواعدكم هنا في كندا. اوكي دونك فوتو لا بروشين ايطاب تاعنا اللي هي chirurgien. ربي chirurgien avec chirurgien شحال يخلصنا ما بالكش. Bon, chirurgien, je n'ai pas eu d'informations sur le salaire par heure. J'ai eu information sur le salaire moyen annuel. Donc كتبت salaire moyen annuel قسمته على 52 باسكو كاين 52 سيمين في العام وزيد قسمته على 40 باسكو تخدم 40 ساعه في السيمانه اون موين. دونك بهذه وصلت للنتيجه اللي هي 190 دولار بار اور 190 دولار. ما غاديش نحسبها لكم على بالك شحال 190 دولار راه تدور في 2 ملايين و400 2 ملايين و400 في الساعه. ايوه تخدم 10 سوايع راك عندك 24 مليون تخدم 20 ساعه ايوا عندك 48 مليون مليون لكل ولايه تصرفها فيها في لاجيري. راك على بالك وين رانا ندورو ولا شيروجيان صاحبي شيروجيان تاع شي يخلص ولا. وون بليس دو سا هاد لا فورماسيون ماشي ميم با تاع شيروجيان هاد لا فورماسيون اللي جبتها تاع ميدسان سبيسياليست. دونك قادر يكون شيروجيان قادر يكون بيدياتر قادر يكون بسيكولوج قادر بون بسيكولوجي سي اون اوتر ايستوار مي راكم فاهميني راني نقول. لا فورماسيون اللي عندي سي انفورماسيون تاع ميدسان سبيسياليست يخلص 190 دولار دو لور. شيروجيان سي اون سبيسياليتي دونك بهذاك المنطق رحنا كيما هكا. وكاين واحد في الكيباك في 2019 ان شيروجيان ربح 1.3 مليون دولار اون اون اني. صافي نورمالمون على هذه نحبس فيديو ونبدل الدومين صافي. دوك نهضروا على الكتريسيان قال لك يخلص 40 دولار دو لور. هذا سي لو سالير كونسيي وهذا سي لو سالير تاع ان الكتريسيان كي ترافاي بور كالكان يخلص 40 دولار دو لور. مي ان الكتريسيان كيكون وحده يكون عنده الشركه تاعه après une certaine expérience etc et après avoir passé son diplôme de création d'entreprise il peut ouvrir une entreprise tout seul avec de l'expérience et après avoir acquis tout ça il peut avoir jusqu'à 100 دولار de l'heure. قادر يدخل حتى 100 دولار للساعه 100 دولار ساعه وشفت 130 دولار ساعه بصح ماش باغي نقول لكم 130 نقول لكم غير 100 دولار 100 دولار في الساعه شحال 100 دولار في الساعه 100 دولار في الساعه عليك ديجا شيروجيان ماشي شيروجيان اجون سيكوريتي وانفيرمي وكوافور وهادو كاع ما يلحقوش 100 دولار ساعه. هذا غير الكتريسيان فاهم. الكتريسيان في لاجيري مساكين ما عندهمش قيمه الوغ هنا الله يبارك بون ماشي ما عندهمش قيمه كاين اللي داير بروجي وواصل في حياته مي راك تشوف الله يبارك 100 دولار ساعه. علاش؟ باسكو هنا في كندا عاطين القيمه الواحد يخدم بيده واحد يدير حاجه مانويل عاطين له قيمه كبيره الله يبارك والله. سي بور سا بلادات يوصلوا راك فاهم. حنا في لاجيري تلقى واحد عنده حرفه يطيحوا به كاع. الله يجعلنا ان شاء الله بلاد خير من هذا. ميكانيسيان اوتوموبيل يدخل جوسكا 30 دولار دو لور. 30 دولار دو لور سو ني با ريان دو تو. راه يخلص خير من فرمري خير من اجون سيكوريتي خير من شحال من واحد عديته لكم. 30 دولار دو لور بور ان ميكانيسيان. اون باس ا اوتر شوز. Dentiste, c'est un métier très apprécié par les Algériens. 72 dollars de l'heure. 72 dollars de l'heure. حسبها وحدك صاحبي. De l'heure. هذا كاع السؤال اللي راني نقولهم سي في الساعة. الساعة الوحدة 72 دولار في الساعة. 72 دولار في الساعة لان dentiste. Le salaire moyen d'un pharmacien pour une seule heure est de 50 dollars de l'heure. Vous avez bien compris, ça veut dire que un électricien au Canada gagne le double de ce que gagne un pharmacien. Je peux m'arrêter sur cette information parce que pour moi, je suis très كما قلت لكم électricien في الجيري ما يخلصوش بزاف غاية en général. mais هنا راك تشوف الله يبارك. دونك نتايا كي تشوف خدمه كيما هاك تندار وكي تشوف لي سالير كيما هاك وكي تشوف كاع هاد لي زانفورماسيون اش تقول نتايا؟ تقول بلي il faut que je fasse tout mon possible pour venir étudier ici, faire mon diplôme, faire mes papiers, travailler, faire mon argent.
et c'est une très très bonne chose. Je vous conseille اللي بغا يجي يقرا مرحبا به، واللي بغا يجي يخدم تانيك يزيروها. كيفاش دير باش دير بيرمي ترافاي راني داير لكم فيديو عليها، كيفاش دير باش دير بيرمي ديتود راني داير لكم فيديو عليها. كاع المعلومات اللي تحتاجوهم باش تقدموا في هاد الصوالح قادر تلقاوهم في لاشين يوتيوب تاعي. كليكو وتفرجوا لي فيديو تاعي باش توصلوا لهاد لي صالير اللي قلتهم لكم. والله العلي العظيم الا كاين شحال من واحد دارها وراه دروك يسكن في مونريال ولا في لافال ولا في دي فيلاج هكا، قاعده بون فيلا، قاعده بلا بيسين تاعه، قاعده بالوطاه، داير مشروع في لاجيري، شاري حانوت في لاجيري اتسيتيرا، ملايين دراهم، مزوج بناته، مزوج ولادته، الله يبارك. هادو كاع صوالح بوسيبل، ما كاينش حاجه امبوسيبل كاع اللي قلتهم لكم. وهادو لي صالير جو ني ميم با بري لو ماكسيموم، مي جي بري لا موين اونتر لو ماكسيموم اي لو مينيموم. و تاني كاين باغ اكزومبل كيما الكتريسيان اللي قادر ما يخدمش عند روحه، عطيتكم كاع لي زيكسبليكاسيون في هاد الفيديو، درت مون ماكسيموم باش لانفورماسيون اللي توصلكم سوا اون انفورماسيون 100% fiable et 100% vrai et vérifiable. Donc vous pouvez taper sur internet pour vérifier tout ça. و اذا باغي تبداو لي بروسيدور تاعكم عندكم كاع المعلومات في لاشين يوتيوب تاعي. شاتاني كاين اون انفورماسيون امبورطونت، سي vous voulez et surtout je vous le conseille vivement، abonnez في لاشين تاعي واكتيفو لا نوتيفيكاسيون اللي هي الجرس باش ما تراطوش كاع لي زانفورماسيون اللي راني نمدهم، وسورتو لي لايف اللي راني نديرهم، باسكو لي لايف فيهم بزاف معلومات ونجاوبكم على كاع لي كيسيون تاعكم. وتانيك اللي باغي يجي يتبعني في انستغرام تاعي باش يبعث لي كاش ميساج ولا كاش كومونتير. انستغرام تاعي فيه اسمه جواد تي في، فيه بلو دو 75000 ابوني، ميرسي بوكو، ربي يحفظكم. وان شاء الله نقدموا في يوتيوب في رحبه. شاتانيك حاجه امبورطونت بزاف، سقسوني لي كيسيون في لي كومونتير، راني نجاوب على كاع لي كيسيون في لي كومونتير تاع اليوتيوب. دونك مرحبا به، اللي عنده كاش سؤال ولا اللي عنده كاش استئثار مرحبا به يسقسي، وراني نشوف بزاف من لي زابوني تاعي يجاوبوكم تانيك. ربي يجازيكم من هذا المنبر، وربي يجازي كاع الناس اللي ابونوا في لاشين تاعي واللي ساندوني، وان شاء الله راني معكم باش نبارطاجي لكم الفيديو لو بلوس دانفورماسيون بوسيبل. شكرا اللي تفرج لا فيديو حتى التالي، وتحياتي لكم، ونتلاقاو في اللايف تاعنا الجاي ان شاء الله. ولكم تسقسونيش راني رافد العسل الحر هذا باسكو كنت مريض شويه فوالا. دونك ميرسي بوكو، شكرا، تهلاو في روحكم، نتلاقاو الخطره الجايه. سيتي جواد تي في، ربي يحفظكم، باي.